خوتي السلام عليكم. 7 تاع الصباح، انا رايحين نخدمو ان شاء الله، اللي فيها الخير يجيبها ربي. اوه السكاي هم الدراري رايحين يقراو على الصباح. يا فتاح يا رزاق، يا فتاح يا رزاق، يا سميع يا عليم يا مبين، يا ربي عطينا الخير يا ربي. نخرجو الظلمة ومازالت اسمها الظلمة ومازالت، يا ربي عطينا الخير يا ربي. أوب أوب أوب. فين كاين البارج اليوم؟ رانا في الحومة كاين البارجي. الكلب ينوض الصباح يا صاحبي. خلوكم معنا ومن بعد كنحكي لكم. هبلتونا. انا خدامين في بلاد القفار، طول الصحراء يا علاش ما كاينش كاع هكذا. واو واش داير الغالب الخبزة، واش راح دير؟ جبتها العيا وبقى ليش قد اللي فات. راهي 5:30، الثلج يمطر. من ذاك تشوف واحد هذا مبقاش بزاف شعيو. خذوا لنا دعوة الخير أمي. À tout à l'heure. Allez bisous. Au revoir. Bon خالتي راهي 6:30 ومازال ما بقالناش قد اللي فات. ها تشغلو رانا معاهم واش دير؟ الله أعلم. التليفون انا راه يصوني لي وانا مانيش حاب. هاي شوفوا شوف الثلج كيفاش راه يهبط. ها راهي بيضا.